سؤال 763. ما حكم صيد الطيور والحيوانات بالحجر؟ شو المقصود بالحجر؟ أي شيء يضرب ويقتل الحيوان بدون أن ينزل منه الدم. تعرف كانوا إحنا صغار الراجل على العصفور نصيبه فيش محل ولا نقطة دم نزلت منه، بس من اللي هو بالكفازي. حلو جميل، مثال جميل. كان نضرب بالكفازة نقتل الحمامة تيجي على أرض مبلطحة ولا شيء ولا نقطة دم نازل منها. أو مثلا في شو اسمه حديدي تضربها بحجر بخشبة، ضربت إشي ولا هو جايب رأس حيوان ومات. شو حكم ذلك؟ هذا يعتبر موقوضة ميتة، هذا يعتبر ميتة. إذا لم يتم خزق الحيوانات أو اتمام يعني إنزال الدم منها فهذه تعتبر ميتة. قال النبي صلى الله عليه وسلم، أو روي عن عدي بن حاتم رضي الله عنه أنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيد المعراض. صيد المعراض تضرب الحيوان بالعرض، يعني بطريقة الضرب، هيك ضرب الحيوان. فقال: إذا أصبت بحده فكل. إذا الحد أجا وفات فكل، يعني حتى لو الشغله ما نزلش فيه إنه دم، إنما خزقته الحد شيء حاد خزقته فكل. وإذا أصبت بعرضه فلا تأكل، يعني فهو فلا تأكل، فهو وقيد، يعني نفس الآلي أنا استعملت أنا وحظي. إذا أنا ضربتها وأجا السهم بالخشب نفسها أجت بالحيوان ومات فهذا ميتة. وإذا أجا السهم خزقه فهذا إيش؟ جائز أكله. مسألة مهمة جدا. إذا الفخاخ المقلاع وما إلى ذلك فهذا غالب الظن أنه ميتة. نعم. إذا خبطتها براسه وطلعت أنا صويب ولا الحجر بيجرح وجرحها ونزل دم. إذا خزقته. أقول إذا خزقته. لو حجر أي شيء يخزق الجسم مهم جدا جدا جدا. قال النبي حاد يعني يخزق الجسم. فإذا جيت عليه الكيد دم بتفعفل منه فهذا يؤكل. إذا الكيد الدم بتفعفلش منه أو فيش فيه دم بالمرة، بمجرد الحجر أجى على راسه وصار عنده ارتجاج في الدماغ فمات، فهذا لا يعتبر